وصفتنا لنهار اليوم بنة على بنة، قلت لازم عليا نفكركم بها. تبعوا معايا. جبت طنجره ديالي، حطيت فيها مغرفه سمن وحطيتها تسخن فوق النار، وحطيت مراسم تاع اللحم ولا تاع الدجاج، وحطوا واش قدركم ربي. والتوابل درت شوية فلفل كحل، قرفه وشوية ملح، ونخليها تتقلى على نار قليله. ومن جهة قشرت حبيبات زروديه، غسلتهم مليح ورحت قطعتهم شرائح، ما يكونوا رقاق ما يكونوا خشن، ونروح نزيدها على طنجره ديالي ونخليهم يتقلاو مليح حتى يتعسلوا واحد 10 دقائق. من بعد نروح نزيد لها كمشه محميص قاريدو اللي كنت نفختها في الماء ليلة من قبل، نمرق بشوية ماء سخون، نغطي ونخليها تكتك على خاطرها حتى يطيب اللحم. من بعد نجيب حبيبات بطاطا، نقشرهم ونغسلهم ونروح نقطعهم مكعبات متوسطه الحجم، واذا كانت البطاطا ديالكم صغيرة تقدروا تقسموا الحبة على اربعه. وغير يطيب اللحم والحميصه نحط البطاطا ديالي، نخليها 10 دقائق ونطفي عليها. وكلمسه اخيرة ما تنساوش رشه معدنوس من الفوق. وصفتنا لنهار اليوم راهي واجده، جواز بطاطا بالزروديه مع عصره قارص من الفوق، واستمتعوا بالبنه. شهية طيبه.